حلوة. Let's go. موقع Rocket League Exchange يوفر لك كل اغراض Rocket League سواء على ال PlayStation، Xbox، Steam، Epic Games، يوفر لك كل طرق الدفع. رابط الموقع في ال description والموقع معرب بالكامل، ولا تنسون تستخدموا كود خصم VSL. السلام عليكم، اليوم جبت لكم مقطع جديد. اليوم جايب لكم مقطع Rocket League. صراحة هالمقطع تحسن فيه لعبي مرة مرة مرة، ان شاء الله انكم تلاحظون الفرق يعني في اللعب زي كذا. الايام اللي راحت قاعد اتدرب وزي كذا واشوف مقاطع تدريبية، باذن الله الايام الجاية يكون لعبي افضل من كذا بعد. قبل ما يبدا المقطع لا تنسون زر ال like واشتركوا في القناة كنتم مشتركين. والشيء المهم اللي هو موقع Rocket League Exchange، رابطه في الوصف، فاللي يبغى يشتري كود VSL راح يخصم لك، وترى عندهم credit ارخص من اللعبة، فاللي يبغى يشتري credit اشتري من Rocket League Exchange وبعدين اشتري من داخل اللعبة اللي تبغاه، واستخدم كود VSL هنا وهناك، سواء في Rocket League Exchange او في ال item shop حق Rocket League. واذا تلعب Fortnite يعني VSL بعد ما يقصر، لان الاغلب راح منهم الكود اللي هو راح 14 يوم، فاغلبكم ما حطه. للامانة ما في الا 100 واحد بس حاطه، عدد المشاهدات 40,000 50,000، ما في الا 100 حاطينه. فحبيت اذكركم واستمتعوا بالمقطع الرهيب. fake بس. بص close close close. صار قد ما اقدر انه ما ابغى انه يوصل لها. Flick نص. خلها. امشي. والله boost 50، ابطا شيء في الحياة بس بدون boost. اهم شيء الثقة، اهم شيء الثقة. خلها. ايوه يا عيني. اولي جيم اقوى اقوى سلم ارجعها. ما عليك، ها جت. اعطيتني دراية PlayStation فجرت واحد، ايش تبي بعد؟ الله ال timing ال timing. طايرين انا سوما كذا. لا انا سوما، لا لا وين عندي ازهل وين؟ يا اخي ستة، والله عندي ستة صراحة. لا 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 سوما، لا ما له داعي. لا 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 لك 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 يا عيني، لمسة ثانية تكفى. ازهل. الله والله العظيم تفاهم، انما ايه يا عيني يا عيني. ما عندي boost ترى، خلص. روح روح يمين يمين. Okay الله عليك، يمين بسرعة بسرعة هيك. انا بطير فوق. ها لا لا لا، هجت هجت. ايوه سومو، والله لو جيت. ما كانت جول، ما كانت جول، ما كانت pinch. لو اعطيتني اياها pinch GG. Wow اقطع. انا fake بعد. الرجال انقلب على ورا ما ادري ايش جاه. ها يو سومو. Roll ال roll. شوف الهدف بس. لا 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 ما Slow. اه لا cancel. ما يبوظ. GG good job. Plant. يو What save. يا ساتر. عندك okay. والله على بالي انك في المرمى عشان كذا وقفت. لا انا بعيد. بينزل بينزل بينزلها. حلو. الو ايش صار بالسيارة؟ قلبت. ما صار. اوه ت save والله سلوم ايش فيك؟ لا اله الا الله، ما شاء الله تبارك الله، عشان ما تقول الحين تبلع جول تقول انا. يا ساتر. بنقش؟ يا عيني يا block. حلو. تنقرع. اني touch. يو جو. حظي حظه. قطعان بال block اللي ب 14 boost. صح؟ اوف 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 جول يا عيني. خله. كلنا طير. الله عليك. لو تلاحظ اسامة صار عندي سرعة شوي في ذا الكور، قبل اقعد اتفرج من متى اطير. حلوة. يا ساتر. امشي. Here is go back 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 back. الله عليك الله عليك. انا ازرق قسم بالله. عندك تلو؟ الله عليك. ام الهدف. طيب والله damn شكلهم عرب. Toxic. بدينا toxic. يبغى يصدم يقطع من اللعب toxic يا ساتر. Good job. الله عليك. راح اخذت boost انت بس؟ ايه جبت جول. والله هم بدوا فيها يعني ما داعي اصلا what save الاول. والله شوف. Wow والله على بالي انه بيشوت هذا تفيك لي. اتحداك يفوزون سوما، اتحداك. Okay اتحداك. بالله وش رايك بال block؟ Okay ناس. اوه نسينا. يقطع ام ال block. والله nice one. ايه بروح فيك بروح فيك. Okay بيفيك هو اتوقع. لا يا رجال خسر. شكلنا غريب احنا. روح بضيع وقت شوي لما ما ي boost. بيصدم الازرق ترى. ها روح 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 روح. ما ي boost ما ي boost. تكفى. لا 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 ما معي boost يا اخي ما معي boost. لمسه في النص. اشكر. Flick. اوه close. حلو. Let's go! Let's go! صار باليد اصبر. شو يبغى يصدم؟ شوف لاحقني. ذاك. سلام يرسل. عليك. عليك. لك. يعني. تمتلك. الله يرفعها. لك. ما عليه ما عليه. يا عيني ال block يا اسطورة. Reset جاني بالغلط. تكفى. الله عليك. ما ي boost ها؟ Okay. يا عيني. اكو بس واحدة عن الخاطر. عجبتني. ايش سوينا لنا؟ امشي. روح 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 تكفى تكفى. ما ي boost ما ي boost ما ي boost. عطهم GG well played. والله fake للتاريخ.